السلام عليكم ورحمة الله. في لا فيديو جديدة هذه راح ندخلوا في ان سوجي جديد دومين الالغوريثميك اللي هما لي انستركسيون كونديسيونيل ولا ليكزيكسيون كونديسيونيل دي انستركسيون. في لي الغوريثم اللي شفناهم في لي زيكزامبل بريسيدون كان عندنا في لو كود البروغرام تاعنا عندنا لي انستركسيون كي سيكزيكوت دون فاسون سيكونسيال من الاولى حتى الاخرى، ستادير ما كانش اون بوسيبيليتي تاع ان ما نيكزيكيوش اون انستركسيون تاع نخيروا مثلا واحده من التعليمات نقولوا هذه ما تمشيش، والله نحطوا شرط معين باش نتحققوا منه قبل ما نيكزيكيو لي انستركسيون هذا. في لا فيديو هذه راح نحكي لكم كيف ما نربطوا ليكزيكسيون تاع بلوك دانستركسيون بتحقق شرط ما. يعني نقدر نقول البروغرام تاعنا لو الشرط هذا ما يتحققش، لو لا كونديسيون مثلا ما تحققش، les instructions هذوما elles seront pas exécutées. OK. Donc les instructions conditionnelles هذوما elles peuvent prendre plusieurs formes. Donc عندنا تستيغ la condition ب C. l'instruction C هذه نقدروا نزيدوا لها سينون. وكيعودوا عندنا حوايج بزاف نتستيوهم، نقدروا نخدموا بين كوموند سبيسيال اسمها سولون. هذوما كل دوك نكسبليكيهم في لا فيديو هذه. راح نحاول دون سيت فيديو نحكي على لا سينتاكس جينيرال تاع les commandes هذوما. et je vais donner des exemples très simples. même les exemples هذوما ما عندهمش فايده، مي الهدف تاعهم في الوقت الحالي انكم جوست تفهموا لي ستركتور كونديسيونيل هذوما كيما يمشيو برك. et plus tard كيما درنا في لي فيديو بريسيدونت راح نديروا في دي بروشان فيديو des exemples pratiques وين نستخدموا les conditions. donc je vais commencer par le bloc conditionnel, par l'instruction conditionnelle الاولى اللي هي C. donc la syntaxe générale تاعها هذه انا نكتبوا C après نحطوا condition دوك نفهم كيف ما تكتبوها، après نحطوا alors وبين بعد le test à la condition نحطوا un bloc d'instruction، نحطوا plusieurs instructions. enfin la première instruction après la deuxième instruction jusqu'à la énième instruction. لما نكملوا لي انستركسيون تاعنا اللي راهم مربوطين بلا كونديسيون نحطوا fin C. juste un commentaire برك هنايا avant d'aller plus loin. كاين dans certains cas، مش dans certains cas يعني كاين plusieurs façons d'écrire les algorithmes كما قلت لكم. كاين اللي في بلاصه ما يديروا fin C لهنا يحطوا لهنا بعد الالار يحطوا début، وفي بلاصه الفان C هذه يحطوا fin. donc les deux syntaxes كما expliqué لكم في لا فيديو الاولى sont deux syntaxes يعني نقدر نقولوا لهم équivalent. c'est juste le même algorithme نكتبوا فيه دي façons différentes. برك le plus important في الحكايه اننا نعرفوا نحدوا وين يبداو les instructions conditionnelles وين يفضل. c'est-à-dire les instructions هذوما ثلاثه هنا تفهموا باللي لي تروا instructions هذوما راهم مربوطين بالكونديسيون هذه. اوكي. كي نحط الفان سي هنا معناتها اي instruction تجي بعد الفان سي راهي ما تقضاش الكونديسيون، دونك هذه راهي ماهيش كونديسيون. دونك هذه الانستركسيون ما راهيش كونديسيوني كيما لي انستركسيون اللي قبلها. je vais donner un exemple. premièrement les conditions هذوما كما يكتبوا généralement dans un premier temps باش نافونسيو les conditions هذوما généralement يكونوا دي كومباريزون تاع دي نومبر ولا تاع دي كاركتير ولا تاع نيمبورت كوا. donc généralement نقدروا نتسيو مثلا si a est supérieur à 0 ولا si a est inférieur à 0. supérieur ou bien inférieur ou bien égal. supérieur égal تكتب supérieur وبعدها égal parce que le symbole supérieur égal ما كانش في الكلافي. inférieur égal كي ou égal كيف et différent de كيما تكتبوا في ورقه تكتبوا لا تساوي نورمال في الاورديناتور جينيرالمون تكتب هكا. دونك كل لونغاج دو بروغراماسيون كيما يكتبها في لابليكاسيون هذه نكتبوها كيما هكا، نكتبوا inférieur ونكتبوا بعدها supérieur. كاين certains لونغاج يكتبوا point d'exclamation بعدها égal. كاين certains لونغاج اللي حطوا تيل
وبعدها ايغال. دونك كل لونغاج يخدم بلا فاصون تاعو، مي حنايا لهنا راح نحطو انفيريور وبعدها سوبيريور. جو سي با علاه يزيد لي توجور سامبول قبل الانفيريور والسوبيريور. كاين مشكل. دونك راح ندير ان اكزومبل بسيط برك بو افونسي. راح ندير ان بيت اكزومبل وين نكتب ان بروغرام لي دوموندي عليكم تيزيو ان نومبر نيجاتيف. تيزيو نتوما لو نومبر، لا كان عطيتوه نومبر نيجاتيف يقول لكم فيليسيتاسيون فوز افي سيزي ان نومبر نيجاتيف مثلا، سينون مش راح يافيشي لكم لو ميساج هذا. دونك برومييرمون راح نديكلاري اون فاريابل نسميها ا دو تيب اونتي. نحيا ليا الكود هذا باسكو كنت نكسبليكي به برك. ابخي راح نقرا لا فاريابل ا، دونك راح نقول ليغ ا بور كو سا سوا كلير. راح نحط لكم هنا veuillez saisir un nombre négatif, veuillez saisir un nombre négatif. نقرا الأ. أبخي راح نقول سي باش نتستيه إذا كان نيجاتيف ولا راح نكتب أ أصغر من الصفر. alors écrire vous avez bien saisi un nombre négatif. Et fin C. دونك البروغرام هذا كيما قلنا الالغوريثم هذا راح يدوموندي ليكم تسيزيو ان نومبر نيجاتيف. الا كان سيزيتو كوريكتومون ان نومبر نيجاتيف دونك راح يتاستي بلي الأ راه اصغر من صفر، راهو بيان نيجاتيف. الا كان لقاه نيجاتيف يقول لكم vous avez bien saisi un nombre négatif. الا كان حطيتو ان نومبر بوزيتيف ولا نول في الحاله هذه ما راح يدير والو، يوصل لفان دو بروغرام ديريكتومون. نجربوا نمشيو البروغرام مع بعضنا ونشوفوا واش يمدلنا كوم ريزولتا. جو كومبيل كومبيلاسيون افيك سوكسي. فوالا نسيزي ان نومبر مثلا نسيزي 5 راح نروح ديريكتومون لفان البروغرام. مش راح يافيشي لو ميساج باسكو لو ميساج هذا قلنا لازم يطافيش غير لما نسيزيو ان نومبر نيجاتيف. لو ميساج هذا ما يطافيش لو كان نسيزيو ان نومبر بوزيتيف. نعاود نلونسي البروغرام ونسيزي ان نومبر نيجاتيف مثلا موان 2. راهو قال لي vous avez bien saisi un nombre négatif. دونك ليكزيكسيون تاع لانستركسيون هذه راهي مربوطه بتحقق الشرط هذا. لو كان ما يتحقق الشرط الانستركسيون هذه elle va pas être exécutée. الانستركسيون هذه مش راح تمشي لو كان ما يتحقق الشرط الاول. دونك هنا درنا ان اكزومبل سامبل. نزيد ندير ان اكزومبل خلاف وين البروغرام يدوموندي علينا مثلا سيزيو ان نومبر entre 1 et 10 entre 0 et 10 مثلا. veuillez saisir un nombre entre 0 et 10. على حبيت ندير لكم مثال هذا باش تفهموا كيف ما تحققوا من بليزيور كونديسيون ان ميم طون. دونك لهنا واش لازم يكون النومبر تاعنا يكون ما بين 0 و 10، يعني يكون اكبر من 0، اكبر من او يساوي 0، وفي نفس الوقت لازم يكون اصغر من او يساوي 10. دونك باش نديروا بليزيور كونديسيون حنايا باش نتستيو بليزيور كونديسيون نحطوا if a اكبر من او يساوي 0. دونك اكبر او يساوي قلنا نكتبوا هيك. دو بريفيرونس نحطوا الاقواس دو بريفيرونس يعني باش ما تغلطوش في الكونديسيون تاعكم. اي ا اصغر من او يساوي 10. دونك هنا راح نتستي بلي الأ راهو محصور في المجال اللي حابه انا. راح نتحقق من شرطين، لما يكون اكبر من او يساوي 0 وحدها ما تكفيش، ولما تكون اصغر من او تساوي 10 وحدها ما تكفيش. لازم يكون اكبر من او يساوي 0 وفي نفس الوقت يكون اصغر من او يساوي 10. دونك في الحاله هذه نحط بيناتهم اي تي. دي فوا تاني نكتبوا الاي هذه هكا عند مي نكتبوها هكا برك باسكو انا في الجوريثم قلنا نكتبوا اون براتيك نكتبوا لا سينتاكس نحبوا. هنا رانا شويه كونديسيوني. راح نجرب نتستي لو كود. دونك قال لي دوموند عليه ان نومبر اونتر 0 و 10. لو كان مدلو 5 نسيت ما بدلتش الميساج. vous avez bien saisi un nombre négatif. vous avez bien saisi un nombre entre 0 et 10. نقول j'exécute نعطيه 5 يقول لي vous avez bien saisi un nombre entre 0 et 10. نعاود نجرب نعطيه موان 5 ما يعرفش لي والو باسكو لو نومبر اللي مديتو مش في الانترفال. نعاود نعطيه
النومبر سوبيريور 10 مثلا 15 كيف ما يعرفش والو، لازم عدد ما بين 0 و 10 دونك 4 مثلا يقبلها. il est possible aussi اننا نتستيو دو كونديسيون، نقولوا الا كانت حققت وحده منهم برك نقبلوا. باش نوضح لكم الامر هذا دوك نغير في الكود، نقول له مثلا في بلاصه من تيستي راهو داخل الانترفال 0 10 نتيستي بلي راهو خارج الانترفال 0 10. يعني راح نقول veuillez saisir un nombre à l'extérieur de l'intervalle 0 à 10. دونك في الحالة هذه لازم يكون أصغر من 0 ويكون أكبر من 10 أو أكبر من 10. دونك الشرطين هذوما في مستحيل يتحققوا في نفس الوقت. من الواضح أنه مستحيل يتحققوا في نفس الوقت، باسكو أي عدد يكون أصغر من 0 مستحيل يكون أكبر من 10. مي في الحالة تاعنا حنا حابين واحدة منهم برك، باسكو يكفي تحقق واحدة منهم باش يكون خارج الانترفال تاعنا. دونك نقولوا لازم يكون أصغر من 0 أو بيان أو أكبر من 10. دونك لو يتحقق الشرط هذا نقولوا vous avez bien saisi un nombre à l'extérieur de l'intervalle 0 à 10. نعاود نجرب لو كود جديد هذا. دونك هو قال لي عطيني رقم خارج المجال، لو كان نعطيه 5 ما راح يكتب لي والو. نجرب نعطيه عدد خارج المجال سواء سالب، دونك ناقص 5 مثلا. او قال لي vous avez bien saisi un nombre à l'extérieur de l'intervalle de 0 à 10. كاين ابوستروف زايده برك، معليش دوك نروح نحيها باش ما تبقاش حيرت لكم فيها من جات برك. حتى كل مد عدد اكبر من 10 كيف نعطيه 25 مثلا، يقول لي vous avez bien saisi un nombre à l'extérieur de l'intervalle 0 à 10. دونك j'espère que لا كوموند سي راهي واضحه، ستادير راح نعطيوها اون كونديسيون، لما تحقق الكونديسيون عندنا بلوك دانستركسيون نيكزيكوتيوه. لو ما تتحققش الكونديسيون هذيك فوتو ديريكتومون واش كاين ورا السيل. هنا مثلا نقدر نحطوا ان ميساج نقولوا فان. لو ميساج هدايا حط اكري الان برك باش ما يلصقوش في بعضهم. لو ميساج هدايا يسخا في شي سواء شرط تحقق ولا ما تحققش، باسكو جاي ورا السي، جاي ورا الفان سي، دونك غير خاضع للشرط هذا. j'enregistre et je lance le code. Erreur de compilation ناقصه point virgule. Voilà, j'enregistre, je compile et je lance le code. Donc لو كان نعطيه مثلا 15 يكتب لي vous avez bien saisi un nombre à l'extérieur de l'intervalle، après يزيد وراها fin. لو كان نعطيه 5 يافيشي لي فان ديريكتومون، باسكو الفان هذه قلنا ما يتحقق الشرط طافيشها. بار كونطر لو ميساج اللي قبلها لازم يتحقق الشرط باش يطافيش هذا الميساج هذا، باسكو حطيناه ما بين سي والفان سي. دونك جيسبر سي راهي واضحه. في لا فيديو بريسيدون نزيد نحكي لكم كيف نستخدموا السينو. باش ترمي لا فيديو برك.